صمت تحذير. هذا ما يحدث عندما تتحدون شريعة الله. مرحبا بكم في سدوم وعمورة. إنهم يعتقدون أنها مجرد قصة، حكاية للسياح، لا يشعرون بالثقل هنا، لكنني أشعر. هنا عاشوا وزرعوا، مدن مليئة بالحياة والتجارة، لكنهم انحرفوا بعيدا عن الأخلاق. تخيلوا مدينة بلا خير، مجتمع يرفض كل القواعد. هذه كانت حياتهم قبل تحذير النبي لوط. لقد حاول النبي لوط هدايتهم، لقد حذرهم من العقاب الإلهي، لكنهم رفضوا الاستماع. لقد اختاروا الاستمرار في الظلام. هل يسمعون التحذير؟ أم أنهم مثلهم تماما؟ صمعا العلامات من حولهم. لقد كانت سدوم وعمورة عبرة لمن يعتبر، فاحذروا غضب الله. وهكذا جاء العقاب الإلهي، رياح، نار ودمار. نجا لوط وقط. أصبحت المدن المزدهرة هياكل فارغة، تذكير بأن للفساد ثمن رهيب ونهائي. انظروا حولكم، هذا ما يحدث لمن يعصي الرب. هذا هو مصير الأشرار مثل سدوم وعمورة. هذه القصة تذكرنا بالأخلاق. إن التحذيرات الإلهية موجودة دائما. السؤال هو، هل نستمع؟ ما هو الدرس الذي تعلمته اليوم؟ هذا هو ثمن الخطيئة. خذها، إنها تذكير بغضب الله. هل تقبلين الحكم؟ صمت تحذير. هذا ما يحدث عندما تتحدون شريعة الله. مرحبا بكم في سدوم وعمورة.